قعدت شهر مع بنات في قضايا آداب. اتحبست على خلفية قضية سياسية، وكانت التهمة هي التهم الموجودة حاليا وهي الإرهاب. احنا بنبقى طابور في كلبش كده واقفين صف، وواحدة واحدة بيتنده على اسمها، بتدخل في عنبر طويل اللي هو مكان بيبقى متقفل بستارة كده وكده. طبعا الستاير دي مش مقفولة للآخر. جيت دور عليا، دخلت طبعا انا كنت منهارة من العياط، قلت له ارجوك انا مش عاوزة اقلع، مش قادرة اقلع هدومي. فقال لي معلش ده اجراء وانتي لازم تحميدي. على بوابة السجن بنتفتش، وبعد كده بنخش للسجانة. اللي بيحصل ايه، ان هي كانت بتستلمنا وبتخلينا نقلع عمالة كلنا، وبتمسك كيس في ايديها، طبعا اي كيس من الارض، يعني مش كيس مخصص لينا، اي كيس واقع على الارض كده، رحت لابساه في ايديها وتقول لنا لفي. يعني قالت لي لفي، راحت حاطه الكيس صباعها فيا من ورا وبنفس الكيس قالت لي لفي، وجايه تحط بقى ايديها فيا من قدام. فقلت لها لو سمحتي، انا الاوراق الرسميه عندك بتقول انه انا فيرجن، فلو حصل لي نزيف من قدام فهيكون انتي اللي فضيتي لي غشاء البكاره بتاعي. انا تعاقدت بالشكل ده. الست دي قالت لي انتي اقلعي، فقلت لها لا مش هقلع، قلع عليه. فراحت هي مقلعاني بالعافيه، ودتني من ملابسي، راحت مسكت صدري من ده جامد وسكت صدري هنا جامد، وقالت لي هم عمالين يقولوا ان انتي انسه بس انتي جسمك جسم مرة. It is peddling a myth that it's totally inaccurate, it is unscientific. The World Health Organization has made it really clear that there is no scientific validity to these tests, and they must come to an end now. It is an incredibly intimate act in which a woman can find themselves humiliated and degraded, and it can have harmful effects, both physical and mental, for years to come. In an odd way, you're conducting a test to see whether a woman is actually a virgin, but in doing so, you are actually sexually assaulting her. الحادث ده انا اصبت بفقدان النطق، حاجات زي شبه شلل، انا ما كنتش بمشي.